حمله مدعمه بوحدات المنطقة واقليم تونس، كيف كيف تعزيز عن طريق معنا وحداتنا وزملائنا من الادارة الفرعية لشرطه النجده. اليوم الحملة تبدا من نص نهار، تنطلق من المنطقة، تشمل النفوذ نتاع منطقة العمران الكل، تبداها من الانطلاقة، بن خلدون، الجبل الاحمر، العمران، العمران الاعلى، الرمانه، باب سعدون، كيف كيف معناها نمشيو قاعدين نعملوا في مداهمات على العناصر المحل، تتبع عدلي للوحدات، مختلف الوحدات. كيف كيف كما تشوفوا اليوم شدينا برشا اطراف معناها مفتش عنا، وشدينا معناها درجه نارية حجزناهم. عندنا بعديك نعطيكم الاحصاء. بالنسبة لنا احنا توا عندنا اطراف نزيد نتحروا معاهم ملتحين، كيف كيف زاد نشوفوا لهم الاقامة نتاعهم ونشوفوا ويسكنوا الاقامة نتاعهم الشرعية ولا لا. كيف كيف قاعدين نتحراو مع جملة من العناصر نتاع المفتش عنهم، كيف كيف نشوفوا لهم معناها الوثائق نتاعهم ونشوفوا شنو مصادر التفتيش نتاعهم. قاعدين نعملوا في حمله متواصله، بالطبيعة تبدا من نص نهار توفى حتىش معناها الحملة تدوم حتىش 8 نتاع الليل، ومازلنا قاعدين نحن عندنا في معناها عندنا اماكن معناها نتاع عناصر معناها تتخفى فيها، نعمل لهم مداهمات. كيف كيف قاعدين نعملوا معناها تامين المؤسسات المالية، تربوية، المؤسسات التربوية اللي هي عندنا معناها فيها معناها المركب الجامعي اللي هو معناها اهم حاجة عندنا نحن لهنا، في طلبه في برشا معناها في mouvement. كيف كيف قاعدين نمشطوا فيهم. عندنا كيف كيف وسائل النقل اللي هو متروات اللي قاعدين نمشيو معناها وندخلوا معناها المحطات العمومية اللي فيها شوية تذمرات وكل شيء، قاعدين نعملوا في حمله غاديكا. النتائج الحمد لله كما تشوفوا اليوم باهيه، قاعدين شادينا كمية معناها من الخمر، كيف كيف شدينا درجات نارية حجزناهم في الفرقة وفي مقرات الوحدات، كيف كيف شدينا معناها انفار نفتش عنهم. قاعدين نواصلوا في الحمله، مازلنا قاعدين نكملوا في الحملة من مختلف الوحدات.